البشير شو. جمهور البشير شو. أهلا بكم في البشير شو. أهلا بكم في البشير شو. تحية إلى البشير شو. أهلا بكم في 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 البشير شو. أهلا وسهلا بكم. أهلا بكم أهلا بكم في البشير شو. أهلا بكم في البشير شو. أهلا بكم في البشير شو. اطمئنوا اطمئنوا اطمئنوا. شكرا جزيلا. تقدرون تواصلون ويانا على العناوين الموجوده اسفل الشاشه هنا، وتقدرون تتابعون البرنامج كل جمعه الساعه 9 على قناه DW العربيه، وتقدرون تدزون رسائلكم على تويتر، فيسبوك، يوتيوب، فايبر، وباقي مواقع التواصل، وانستغرام طبعا. الاسبوع اللي فات باللقاء اللي سويته ويا النائب باسم خشان قلت التالي: من وراء هذا المنشور انا راح اشوف احمد منفي شنو فيلمه الاسبوع الجاي، فراح نفتح قضيته ونقعد نسوي عليه حلقه. ويا سبحان الله انا قلت راح اشتغل احمد منفي محافظ المثنى اللي مركزه السماوه منا، الوضعيه كلها افترت على المحافظ منا، فاكتشفت انه هان رجلي خضراء بعد ما جيت طاري احد البرنامج، لان هذا كان اهم حدث بهذا الاسبوع. استنفار أمني في محافظة المثنى بعد هروب سجناء. فرار 21 سجينا من مركز الهلال في المثنى. فرار نحو 21 سجينا في سجن ناحية الهلال المخصص للمدانين بتجارة المخدرات. عليهم أحكام ثقيلة مؤبدة. ممن يتاجرون بالحبوب المخدرة هربوا بعد 3 فجرا، وبعضهم 10 و5 سنوات بتهم المخدرات. هسه تطلع قناه الانوار الثانيه تقول لك: شاهد احمد البشير حيث قام بتهريب سجناء السماوه لكي يسوي حلقه لاحمد منفي الذي يدافع عن حقوق الناس والذي مدري ايش ولا ما شردوا تجار المخدرات ذولا من السجن. المحافظ اعلن بنفس الليله القاء القبض على 10 منهم. ذولا وين كانوا شاردين؟ راجعين للبيت لو القهوه واللزمه نفس الليله، ما حد يعرف. ذولا مساجين حلال وما يضيعون. يا اخي مال اللبن للبن ومال السجن للسجن. او يمكن المساجين دي يسوون دعايه لقوه المخدرات مالتهم بحيث من تشرد من السجن وتتعاطاها تخليك ترجع للبيت، تجي الحكومه تلقي القبض عليك، تدقون الباب على اهلك، تفتحون الباب: ايش رايد عيني تفضل. حبيبي انت تفضل. لا والله تفضل. لا والله انت تفضل. يابا الا تفضل. لا انت تفضل. تفضل. انا هسه عرفت ليش اللزمه اساسا اغبياء كلش الشباب جدا. هم زين بابلو اسكابار ما لحق عليهم، كان استخلصت المسلسل من اول حلقه. المهم اللي صار صدق هو انه تجار المخدرات اللي خططوا لهاي العمليه كانت تكو سيارات برا تنتظرهم برا السجن، اخذتهم وراحوا وما حد لزمهم. ذول الصغار اللي طفروا لزموا قسم من عندهم. ورا هاي الحادثه طلع المحافظ يناشد الخيرين والطيبين واهل الرحم. قال تشريبي القوى الداخلي، استخبارات، باقي الاجهزه اللي يلقي القبض على اي شخص معدي مكافاه مجزيه وترقيه. حياك الله مرحبا. اي دوريه تلقي القبض على 1 2 3 4 لهم مكافاه مجزيه من قبل المحافظ وله قدم ومستمرين حتى نلقي القبض عليهم. اليوم احنا ما ننام. على من يعثر على تاجر المخدرات، على من يعثر على تاجر المخدرات يرجى أن يدعو بدلوه ويسلمه إلى مركز المفقودين. مضيعين الشم مسجون إخوان في سبيل الله. الله يخليك يبا 10 مساجين الله يزوجكم. طيني مسجون طيني شارد. مع تحيات أخوكم أحمد منفي من المثنى، ولكم الأجر والثواب والجائزة المالية. هو كلش طبيعي بصراحه، هو كلش طبيعي المؤسسات الامنيه تناشد الاهالي من يشردون مساجين وترصد مكافاه ماليه ويجيبون الشعب ويقلبون الشعب صائدي جوائز. بس انا عندي مشكله ويا اي واحد يقول ما راح ننام حتى نشتغل. اولا اللي ما ينام يبقى مطفي ما يقدر يشتغل. ثانيا اخر واحد قال العراق لن ينام حتى نكتشف قتله هشام الهاشمي. نام وقعد ونام وقعد ونام وقعد وكل شيء ماكو. حليم سامعني يا حلحل؟ مركز وياي يا لومة؟
خليني محافظ المثنى وخلي ادلو بدلوي عليه بما انه فتح ردد ريدمشن بالسماوه. ايش عجب طلع هيك فقير وهادئ ويدلو بدلوه. انا محافظ المثنى اعرفه عصبي وما يتفاهم بصراحه. ابو نارجيله وابو نارجيله وين نارجيله؟ وين؟ وين نارجيله؟ طبعا احنا نارجيله. الفقير نايم؟ شو نايمين انتم؟ معقوله؟ شو نايمين انتم؟ شوفوا صار الحكومه شوفوا ضل نايمه والله ضل نايمه ضل نايمين. لما ندير ولد ساعه؟ ياكل لكم؟ بيش ساعه؟ مو اليوم لود شوي ما تعشوا ساعتين ونص ياكل لكم؟ وين الصيدليه؟ هاوريها قلت انت وين تعيش فيه؟ ولا هي بعيده هاوريها. شوفوا لي جابر امتى؟ ايش بك عطل 4 اشهر؟ شلون فلان؟ مدير عام يقعد يمي هي هذا استاذ والله عزيز عليه يا عزيز عليه يا وجهكم يا حكومه انتم يا وجهكم. لا عنيف ما شاء الله عليك ما شاء الله عليك استاذ. بس بعد شلون رجع الفايل بالقاع رجع مال واحد صارم وحازم وصارم وحامز. شوف انا من هاي الحركات من اشوفها راسا اروح ادور ورا المحافظ، لان هذا التفحيط من تشوفه من محافظ او مسؤول قول المكان اللي هو بيه خرابه وده يضيعني بهالشغلات. من محافظ ميسان اللي كان يسوي هاي السوالف يوميه وعلمهم عليها والمحافظه مالته مفلشه وما اعرف ليش هو من 2000 وما ادري ايش قد بعده محافظ. وهذا الموضوع هم راح نجيبه حلقات الجايه. وراها نوفل العاقوب يوميا يهوس على العالم بالموصل وهسه هو بالسجن بتهم فساد لحد هذا الاستاذ هنا. فاني من شفت هاي الفوازير والقفز المظلي مال المحافظ قررت ادحج على محافظه المثنى شلونها وخاصه مركزها السماوه. وطلع وياي هذا. محافظة المثنى تعاني من نقص كبير في الخدمات. أصبحت هذه المناطق عبارة عن مسطحات مائية. تلوث الأنهر بات أمرا طبيعيا بمحافظة المثنى. سوء الخدمات والانقطاعات المتواصلة في التيار الكهربائي. حيث باتت النفايات في جميع الشوارع والأحياء. هذا جسر الله شاهد مدرسة الطلاب يعني يوميا واقع طفل. مليارات هاي تاخذونها وهذا احنا عيشتنا بهاي حياه العراقيين هاي بالطين. غرقنا بالماء يسحبوا لنا هذا الماء غرقنا. لا واحد اجانا لا واحد سال علينا لا بلديه تيجي تعيننا لا عزي وانا رجال معوق عاجز قاعد بعربانه. لا كهرباء لا ماي زعاطيتنا هاي كلها المدارس الطب بالطين اللي توصل للمدرسه. غير مقام والمحافظ ملينا وتعبنا من هاي السالفه. هذا شغل اهل المثنى ها هذا شغلهم. ناشد المحافظ يوصلنا سبيس نريد تبليط نريد شيء. برها ساعه شوف شغل هذه هسه زعاطيت ما ترضى بي هاي والله هسه عالم شغل هاي يسمونه العضروطي. شوف هنا اخر شيء نلاحظ انه المواطن يريد تبليط لابنه الزعطوط ولو بالشفل العضروط. وما انصحكم تدورون على معنى كلمه عضروط بالجوجل حتى ما اضطر اطوطها من اقولها منها وجاي البرنامج. ولو اني فسرتها بال 2018 من بوقت طه الدريمي اللي يحب يرجع يشوف ايش قد اني دا ازيد من ثقافتكم المعرفيه العامه. شوف هنا المواطن يريد تبليط مو إله الزعاطيطه لانه هو ايس يحصل على تبليط بالدوره الحياتيه اللي هو عايشها رغم عمره صغير. فده يحلم بالمستقبل جاي يحاول يأمن تبليط لمستقبل الأجيال القادمة لأنه مأيس أنه بال20 سنة الجاية يلوحهم التبليط. هاي بالنسبة للخدمات. أما نسبة الفقر بالمحافظة فهي التالي. الأولى بالفقر والحرمان. عنوان تجدد في المثنى. إحصائية معلنة من قبل وزارة التخطيط جعلت المحافظة بهذا الموقع أكثر من 50% هي نسبة الحرمان التي اعتادت عليها هذه المناطق المنسية. عاصمة الفقر بالعراق لم تتمكن من الخروج من صدارة المحافظات المحرومة. محافظة المثنى لحد 2014 نسبة الفقر بها 48%. ونصيح يا جماعة 48%. بال 2018 محافظة المثنى وصل حد الفقر بها 54% على عموم المحافظة. فيما يتعلق بالريف 75%. اليوم محافظة المثنى يا ناس تتصدر نسب الفقر. هنا أنا حاول أتفرق. نسبة الفقر بالمدينة حوالي 54%، أما بالريف فنسبة الفقر 75%. وعندك المواطن العراقي من التقمي برامج المناشدات يقول لهم الله أكبر احنا وين بأفريقيا. مع العلم نسبة الفقر بأفريقيا 40%، يعني أقل من السماوة. يعني المواطن الأفريقي المفروض من يلتقون به وماكو خدمات يقول لهم الله أكبر احنا وين بالسماوة. لا أخوان بعيدا عن الضحك، انتم تعرفون شنو يعني من اقول لكم نسبة الفقر بالريف السماوة 75%؟ يعني من كل 10 اشخاص اكو 7 اشخاص ما لاقين ياكلون. ومن اقول لك ما لاقين ياكلون مو يعني ما ياكلون دجاج وسمك وبيض، لا ما ياكلون خبز. وحتى لوما من شاف الفيديو الفقر مال المثنى قال يا قاع نشقوا بالعيني، ولا اهل المثنى لقوا اكل ولا القاع بالعتق. ليش هاي نسبة الفقر بالمثنى؟ ماكو استثمار، زراعة، صناعة، واحد يدلو بدلوه.
ونفتخر أنه منحنا أعداد كبيرة جدا تضاهي أكثر من 4 محافظات. منحنا أكثر من 300 إجازة استثمارية، لدينا الآن أكثر من 200 مشروع استثماري قائم. رسمنا هوية اقتصادية واضحة المعالم، هوية زراعية المحافظة زراعية وصناعية من خلال إقامة مصانع بالمحافظة وبالنتيجة إحداث تنمية. طبعا انت هسه من تسمع اكو 300 اجازة استثمار و200 مشروع استثمار راح تتخيل السماوة بيفرلي هيلز، بس بالحقيقة هذا وضع المشاريع والاستثمار بالمحافظة. شقيق المحافظ في المثنى بدون شركة، بدون مطعم، بدون أي شيء، أخذ عقد التغذية. عقد التغذية مال شنو؟ التغذية مال المستشفيات كلها. تمام. فتقريبا يعني أتصور 3 مليارات بالشهر، فمبلغ كبير جدا، ومعظم المبلغ هو يعني مبالغ بالأسعار بدون منافسة موجود. فبالتحقيق التحقيق الإداري، وعندي نسخة منه من تقريبا 60 صفحة، تحقيق أثبت عدم وجود شركة مسجلة، وعدم وجود مطعم، والوصولات مزورة، وتهرب ضريبي. كل هذه وثقت التحقيق الإداري. زين. فأنا أخذت الوثائق. هاي كلها تابعة لشقيق المحافظ؟ شقيق المحافظ أمجد منفي. وأنا أقول هذا من يعيط ويهوس ويضرب بالفايل، هذا حرقان الأعصاب مو خالي ببلاش، أكيد وراه هموم وعقود من الزمن. ما تشوفه من جاهم وزير الداخلية ركض يريد يبوس ايده برغيف قبل الوزير، عباله يريد يتسحر يمهم على هاي العقود اللي ماخذها اخوه. وشغله له خم بزياره وزير الداخليه لما اجى اكو سالفه عظيمه صارت. الجوق الموسيقي اللي استقبله كان قدم فد معزوفه جميله جدا. اخوان هذا موسيج بالمناسبه، ولا الخرطوم مال احمد مولا طلال، هاي موسيقى على اذنك لما توقع يجي هو هذا ميوزك بدلول هذا بفساد. اكو ب3 مليارات اكل انصرف، واخوه كافتيريا مال فلافل، اخو المحافظ كافتيريا مال فلافل ما عنده. هذا نموذج من عقود القطاع الصحي بالسماوه، بالاضافه للقطاعات الثانيه اللي طلعت بالحلقه السابقه. اما المشاريع العملاقه اللي تصير، فعندنا مشروع مهم انطلق قبل ما يجي احمد منفي، ومن اجى كل شيء ما سوى له طبعا وبقى على حاله. مشروع استراتيجي بالسماوه، اهم واكبر وافخم واكثر مشروع شالع قلوب العالم بالسماوه، مشروع مجسر الصدرين. هذا المشهد قد لا يبدو مألوفا لمشروع قيمته بلغت أكثر من 60 مليار دينار. مجسر الصدرين الذي يتوسط مدينة السماوة ما زال متوقفا دون إنجازه سوى بقايا أعمدة مشيدة باتت مكبا للنفايات. لا عادي مألوف. شنو الجديد؟ مشروع اخذوا فلوسه وعافوا عن النص. يعني اسف على المقاطعه والله، كم بدنا نفتهم ليش مصروف اكثر من 60 مليار المشروع دنق بدها تندبي زباله، يعني هو عادي مو جديد، بس شنو ليش؟ المشروع الذي تسبب بشل حركه المواطنين عزت الشركه المنفذه سبب التلكؤ فيه لخطأ هندسي باعتماد التصاميم على لقطات جويه دون الحضور للموقع من قبل الجهة المصممة للمجسر. 65 مليار دينار عراقي ممكن تخسرها السماوة نتيجة لخطأ هندسي وفساد واضح بوزارة البلديات والإعمار. تخيلوا معي هذه الكارثة. اكتشفوا فيما بعد أن الشركات اللي وضعت التصاميم الهندسية لمجسر الصدرين لا وجود لها لا بالعراق ولا خارج العراق، ومن صمموا المجسر صمموه عن طريق الانترنت، يعني ما اجوا للسماوه وشافوا شوارع السماوه ووضعوا المخططات، لا على الجوجل وضعوا خارطه للمجسر ومشى المشروع. لحظه بس اريد استوعب حتى اعرف شلون ادلو دلوي مو بدلوي. 65 مليار دينار صارفين على الجسر، هم مسوين التصاميم مالته على خرائط جوجل اصلا ما رايحين للسماوه. اذا الموضوع شيء سهل فانا راح اصمم لكم مو بس مجسر، راح اصمم لكم مدينه كامله بباديه السماوه على خرائط جوجل، واسميها مدينه البشير العصريه المتطوره اللي تشتغل باللمس. هاي الخريطه بسم الله الرحمن الرحيم. مثل ما تلاحظ عزيزي المشاهد، اصدقائي الحلوين والرسامين والاطفال، عندك هاي باديه السماوه، هاي باديه السماوه. عندك اني وصديقه البرنامج المهندسه لموسه الموهوبه المحبوبه، راح نشتغل لكم على تصميم المدينه العصريه. اول شيء الباديه كبيره كلش، فنسوي شارع يقسمها بالنص. هذا خط سريع يوصل للسعوديه من هنا، هذا بقى شوف سريع كلش بقى سريع. الخط الطويل هنا جدا صار للاسف، فنخلي محلات عصير
ومي وبسكت ومطعم كباب للمسافرين، ينطي لكل سائق رصيد وشريط براستول ونفر مشكل. هنا نبني مجمعات سكنية، كل مجمع بعمارات، كل عمارة 15 طابق، كل طابق 15 شقة، كل شقة 15 غرفة، كل غرفة 15 حمام، كل حمام 15 بوري، يعني كل بوري 15 بريج. نبني هنا على قارعة الطريق أشجار. تعرف المارة لازم يستمتعون بالمنظر. راح تقول لي ليش نبني مو نزرع أشجار؟ أقول لك هي مدينة عصرية متطورة، أشجار علمس حبيبي هاي. ازدحام السكان هنا صار عندنا ازدحام، وصاروا هواي سكان لأنه هواي عمارات، فراح يحتاج أبني مجسر. فهنا بما أنه المدينة كلها خرط، فأنا راح أكتب لكم هنا على مجسر مثل المجسر مال تانكي مال سماوة هذا نفسه اللي هو بس دنك. انطوني 65 مليار يلا. تصاميم جاهزة حبيبي، توكل رأسا قبل. أريد هسه فلوس. ماكو فلوس، ماكو. وياي صار اكو نزاهة والمشروع كلاوات ولا شو الخرط هذا؟ لا عادي. المجسر شنو؟ زين ادري الوزارة، الحكومة، المحافظة ما شافوا المشروع قبل التنفيذ؟ بلغوا الوزارة في زمن عادل مهودر وقالوا له يا معالي الوزير تركوا اخطاء هندسية بالمشروع ما نقدر نكملها، ما نقدر نمشي بيها. قالوا لهم امشوا ما لكم علاقة، هي تصفى وحده. وبالفعل صفت وحده، والمجسر حاليا متوقف، و65 مليار دينار عراقي. ها حلو. قبل التنفيذ قالين للوزير اكو اخطاء هندسية، وهو مجاوبهم عادي يابا شنو؟ مشوها وهي تصفى، يعني اهم شيء صف النية، والنية من تصفى الله يرزق. ندعي مثل القطار المعلق مال وزير النقل اللي طلع بعدين قال ما راح يصير. الوزير اللي كان هو عادل مهودر. عادل مهودر من التيار الصدري. هسه عرفت التيار الصدري، مجسر الصدرين. اربط حبيبي اربط. ومثل ما تلاحظون اعزائي المشاهدين، احنا صرفنا 65 مليار دينار عراقي، والمشروع صفى بس دنك، والمحافظ يباوع على المشروع وساكت حتى الدنك ما يقدر يندق بيهن ويفتح طريق العالم لانه مكتوب علينا الصدرين. وما اعرف ليش مخلصين فينيشنج قبل ما يخلص المشروع. منفي خالي التزلمه ندق بالدنك. وطبعا واقع الطرق والجسور اظهر عندنا طاقات كوميديه بالسماوه، عباره عن جسور اخرى. الرميثه رحت الجسر الرميثه بعد ما رحت. الجسر انت عباره عن مسار طيران حربيه، لين باقوا من عنده دنكتين. دنكتين باقوا. نعم. دنك تنحاط، دنك تنباق، اذا انت محافظ ندق بدنقه. بس وقف، شنو يعني باقوا دنكتين من الجسر؟ شنو يعني باقوا دنكتين؟ يعني الجسر كان حاطط دنكتين بجيبه ورا واجوا يجروهم؟ هاي السالفه مال بايق براغي الجسر طلعت صدق. هذا جسر الطيبين، تجي تاخذ من عنده دنكتين ما يعزن عليك. اني والدنق والبراغي والشيلمان قدامك اخوي. بالمناسبه هذا الجسر اللي يحكي عنه هذا المواطن المسكين خطيه، هذا جسر ثاني، هذا غير هذاك، هذا جسر الرميثه. هذا من تصعد طبيعي، يعني تصعد انت هيك عادي بقى. شوف تصعد انت، هو جسر كل جسر بالعالم هيك. هذا جسر، بس هذا الجسر هيك صاير هيك. ما دا يصير. المهم هذا جسر من تصعد طبيعي، بس من تنزل تسوي هبوط جوي لانه اكو خمط بمسافه الدنق، فصايره سكه الموت مو جسر. يعني هيك هذا الصعده مالته وهاي النزله هيك صايره. فتجي تشارجر تمشي طبيعي، من تنزل من الجسر تجي هيك تسوي وطبعا انت كمواطن في محافظه المثنى عانيت من هذا كله وقررت تروح للقضاء. شو وضعيه القضاء؟ عندنا 3 قضاة تحقيق في المثنى. 3 قضاة تحقيق استلموا قطع اراضي تجاريه. زين، منين استلموها؟ استلموها من المحافظ. هم يستحقون قطعه لكن ما يستحقون بهذا المكان باعتبار هذا المكان تجاري. ليش المحافظ يعطي قضاة التحقيق دون سواهم؟ لان قضاة التحقيق مهمين بالنسبه للقاضي، وهذه كارثه كبيره. والله احنا بالنسبه لنا كبرنامج ما لنا علاقه من الموضوع يصير يم القضاء. احنا انا من يجي طار القضاء، انا برنامج كوميدي وانا بس اتقرقز واقمز، وانا ما لي علاقه.
نعوف القضاء، وانت عزيزي المشاهد راح تعوف القضاء وتلجأ للوجهاء والشيوخ اللي موجودين بالمحافظة حتى يشوفون حل لهذا الفساد. واحذر وين راح تلقى الشيوخ الوجهاء، احذر وين راح تلقاهم، مو كلهم طبعا يعني، بس قسم من عندهم، البعض. فنك وين راح تلقاهم؟ ديوان الرقابة المالية وثق انه محافظة المثنى صرفت في سنة 2014 من 196 مليون دينار على الكباب والسمك والدجاج. من 195 مليون دينار وكيف تم الصرف؟ كباب وسمك وين هذا بداخل المحافظة؟ طبعا كل سنة يصرفون على الكباب 895 مليون دينار. ديوان الرقابة المالية قامت محافظة المثنى بصرف مبلغ كذا لإطعام إطعام شيوخ ووجهاء محافظة المثنى. يعني محافظة المثنى بربك شيوخ العشائر يروحون ياكلون كباب عند المحافظ. من 195 مليون دينار بالسنة للسمك والكباب. 895. انتم ما ملاحظين اكو تطهير عرقي للحيوانات بالسماوة؟ الثروة السمكية والثروة الطليانية يراد لها هاشتاج ومنظمات تدافع عنهن جاي يصير بيهم بالسماوة. لأن إذا تريد تحسب 895 مليون دينار بالسنة سمك وكباب راح يطلع لك التالي بقى. النتيجة هي الآتية: 90,000 شيش بالسنة، 7,500 شيش بالشهر، 250 شيش باليوم، بالساعة الوحدة 10 شياش على مدى 24 ساعة باليوم، كل 5 دقائق على مدار السنة اكو شيش كباب دينو كل يوم المحافظ. اما السمك فيطلع عندك 45,000 سمكة بالسنة، 3,750 سمكة بالشهر، 125 سمكة باليوم، بالساعة الوحدة على مدار السنة 5 سمكات دتنو كل يوم المحافظ. يعني انا دم دا احكي هسه اكو سمك مطارد بالسماوة، اكو بعض الشيوخ العشاير واقعين دق بالسمك والكباب والدجاج. وانا اقول ليش المحافظه صاير بيها هيك؟ لان الحكومه المحليه كلها ملتهيه تشوي. اكو شوايات عملاقه دا تحرق حيوانات من الصبح لليل. 90,000 شيش كباب، 45,000 سمكه. راح تقول لي حيل هاي طماطه الشوي قد راد لها مليح. راح اقول لك هو المشروع الوحيد اللي يشتغل بالمحافظه كلها هو معمل الملح. بالنسبة للسماوة سابق المحافظين الدخلة والسماوة لحد الآن السماوة تعاني من درجة الفقر 65%. نعم. المورد الوحيد اللي بالسماوة هو بس معمل الملح. معمل الملح هو المعمل الوحيد اللي بالمحافظة اللي يسمى معمل. وطبعا مسويه حتى يملحون السمك والكباب لما يلحقون يستوردون. تقبلوا هالشيوخ ياكلون فاهي. لا وحتى هذا المعمل هم عليه شبهات فساد بالمناسبة، ما اعرف ليش عليه شبهات فساد، هو ملح يعني قبل ملح فاهي. انت ما تشوف السماوة هواي بيها شعراء شعبيين، لان المحافظة ما بيها بس قهر وملح. وانت هنا راح تسألني 90,000 شيش كباب و45,000 سمكة، هذين يراد وياهن زلاطة، خس، جرجير، تاكل وراهن رقي. راح اقول لك قبل ما ابلش بالموضوع، برأيك المحافظ راح يفوت هاي السالفة؟ افتتح لك استلم، افتتح لك مشروع عملاق راح يعيد المحافظة للصدارة، وافتتحها بنفسه. افتتاح العلوة السماوة الجديدة بعد ما قارب 30 سنة في العلوة القديمة اللي هي في نص مركز المدينة. تم اليوم إنجاز المشروع العلوة المركزية الموحدة في المثنى. ابتدأ المشروع بتاريخ 25/11/2020 واستمر لغاية اليوم اللي الافتتاح الرسمي للمشروع، وانجز قبل 3 أشهر من الموعد المحدد له. كلفة المشروع تقريبا 2,600,000، مساحة المشروع تقريبا 4 دونم. هاي ال 22 شنكوة ب2,600,000,000 دينار عراقي. والمحافظ ليش بنفسه دا يقص شريط مال افتتاح مال علوة؟ هي علوة يعني تفتحها سكتاوي. هذا حال اي مشروع تجاري متوسط، ما لك علاقة انت. هذا مو منجز يسجل المحافظ الروحة. يعني انت قاعد تفتتح مستشفى عملاق، مصنع، معمل، مو علوة. بعدين نسبة الفقر بالسماء 54%، يعني الناس ما عندها فلوس تجي تشتري من العلوة، فاتحة تحرق قلوبهم. حتى من تجي الانتخابات وتريد تروج لمنجزاتك، عيب تقول والله انا افتتحت علوة. وخاصة انتم حاطين علوة بمكان غلط على الشارع، والستوتات من تطلع من العلوة للطريق الخارجي جاي يصير حوادث مثل الحادث اللي صار اول ما فتحوها. وانت راح تسالني عزيزي المواطن، وبالمناسبة راحوا بها ناس ومدح صدق مدح الشاق، اكو ناس توفوا من هذا الموضوع بسوء تخطيط وسوء اداره، وصارت لانه العلوة صاير على الشارع العام، فتطلع الستوت راسا على الشارع والسيارات تجي سريعه وضربتهن، وما حاطين اي اشاره على انه شيء جديد انفتح هنا وهذه. اكو 4 أو 5 ماتوا توفوا. وانت عزيزي المواطن راح تسالني ورا هذا الخريط كله شنو طريقه المحافظ احمد منفي بالتحقيق بشبهات الفساد؟
اكيد انت متوقع محاكمات مثل ووتر جيت مو؟ بكرها. ايش قد انطيت فلوس وصرت محافظ؟ ولا فلس، واتحداه. تتحدى مين؟ مستعد اروح للعباس انا واعضاء المجلس. انا واعضاء المجلس. اسمه واحد يقعد ديوان. ها؟ يحلف بالعباس والله والحسين والعباس يقعد بالديوان. الديوان من تقعد بيه تحلف هاي ممكن يعني صدق او كذب. ها؟ بس انت من ياخذونك للعباس او تحلف كلام الله. مثلا ما حلفت المحكمه. احنا قبل ما حلفنا المحكمه بس مثل نشيد الوطني. واحنا واقفين بس ما حطوا قرآن قدامنا. هذا كتاب الله امامك، انظروا هذا كتاب الله. اي واحد ياخذ عمل من ابناء المحافظه يضع وين؟ يده على كتاب الله انه لا اعطيت لاحد ولا سوف اعطي لاحد. اي واحد ياخذ مشروع اني عندي طريقه يقسم بكتاب الله. هاي شنو هاي طريقه مال نزاهه جديده هاي. تلاحظ العبقريه؟ يحلف بالقرآن يلا ينطي المشروع ووراه توكل حبيبي انت وضميرك. يعني اللي يخمط 65 مليار مو حرام، بس اذا حلف بعد حرام يخمطهن. يا اخي والله الفساد سهل بالسماوة، ماكو اسهل من هيك. المحافظ ما ينبش ورا الفساد لان هو ما مهتم للكرسي، والرجال ما جاي على مود هالسوالف هاي، هو الكرسي عنده هيك يعني لا شيء. حلو الكرسي؟ لا مو حلو الكرسي. مو حلو. شنو المو حلو بيه؟ ولهذا انه انا مو دائما قاعد على الكرسي. يعني ابدا مو دائما قاعد على الكرسي. انت لاحظ تركيز ومستوى تركيز السيد المحافظ لدرجه راح يشكي للمقدم انه التشوه مال الكرسي مو مريحه. والكرسي جلد يلم رطوبه. هذا يشبه عبو من ياخذ المواضيع حرفيا. اذا تقول له مشي معامله يلزم المعامله يطلع وياها هردي مشيه بالشارع. يلا تاتي تو يلا كمزه اوبا عافيه. اذا تقول له استاذ انت وظيفتك الاهتمام بشؤون المواطنين، عبالي يروح لهم واحد واحد للبيت. حبيبي شلونك؟ شو اخبارك؟ شؤونك شلونها؟ سولف لي عليها شئن. تقول له تعال عندنا مؤتمر لازم تلقي كلمه، يقول لك ها القي كلمه. هاي كلمه. اذا تقول له لازم نسوي صفقه سياسيه، فلازم شلون تقعد ويا سياسي وتصون صفقه، فيجي قاعد السياسي انت سياسي وانا سياسي يلا صفقه، انت صفق صفقه وانا اصفق صفقه. هاي صفقه سياسيه. اذا تقول له راقب الفساد يجيب ملفات الفساد يخلينا علمي يا سيدي. دا اراقب الفساد. اذا تقول له ايش وقت تنهض بالواقع الاقتصادي مال المحافظ، يقول لك ننهض يلا يا الله. شو شي بعد؟ كل هذا اللي حكيناه من بدايه الحلقه لحد هسه هو جزء بسيط جدا من معاناه هذه المحافظه، لان اذا اريد احكي بكل شيء بخصوص هاي المحافظه والمحافظات الاخرى طبعا يراد نفذ 5 حلقات بس للسماوه، بس للسماوه واحده 5 حلقات، واحنا ما عندنا 5 حلقات للاسف. نشوفكم بعد الفاصل. عبالكم راح تطلع فقرة الفهقان هسه مو؟ لا حبيبي، هذا اللي فات من بداية الحلقة لحد الآن هو كان فقرة الفهقان بهذه الحلقة، وأنا أدليت بدلوي في هذا الموضوع. شوفكم بعد الفاصل. اهلا بكم مرة أخرى. عندي موضوع ثقيل اليوم، بس قبل أريد أقدم تهنئة مباركة للشيخ محمد الدنبوس على ظهوره بأعماله الفنية الجديدة لجمهوره. انتشرت له مثل ما هواية من عندكم شافوا فيديوهات بالأسبوع الماضي وهو دا يرقص بملهى ومرتاح وسعيد. وهنا أنا كأحمد ما عندي أي مشكلة بهذا الموضوع، بالعكس أنا مع الناس، مع إنه الناس تروح النايت كلاب وتتونس وترقص وتغني وتفرح وتعيش حياتها سعيدة، ما عندي مشكلة. أنا أصلا أروح النايت كلاب، ما عندي مشكلة، بس نايت كلاب محترم ما يطب محمد دنبوس. ولكن المشكلة وين تصير؟ لما أنت عايش حياتك هيك وتحرض على العالم بتهم إنه هم يشربون أو يرقصون أو يغنون أو يفرحون أو يعيشون حياتهم بشكل طبيعي، يعيشون يعني يعيشون. المشكلة لما أنت تفوت بهاي الأماكن بالسر، أما بالعلن فتطلع الفضائيات تشهر وتحرض وتتهم بنات الناس أشكال أنواع الاتهامات، مو بس بنات الناس، أعراض الناس همات. لما أنت بالسر ترقص بالنايت كلاب وبالعلن انت هيك. جابوا الخيم والجاريات ويعتسون الخمر والكبسله
ها الكريستال والى اخره. مطعم التركي كان بي واحد يسمونه الزعيم، ها يجيب له سياره كيه متروسه من الجنس الثالث، الواحد الى ما يعجبه مو حلو ما يرضي الزعيم يقطفه من فوق مطعم التركي، ها وكانوا يسكنونه في بيوت من الدعاره. لا تشرين الخيم اللي فيها الجواري والخمر والحبوب والكريستال والحشيشه. أنت تعلم والتريال. الكثير من الشباب جزء الأستاذ حسين يعرفهم ما يؤمنون حتى بأهل البيت، ها فكل من يبغض إيران عليه أن يسأل أمه. هنا المشكلة الحقيقية، اكو سياسيين هم طلعت لهم فيديوهات بالنايت كلاب، بس ليش ما جبت هنا البرنامج ما حكيت عليهم رغم اني دائما احكي عليهم باستمرار هنا؟ لان مشكلتي وياهم مو لانه يسهرون بنايت كلاب، مشكلتي وياهم انه هم سرقوا الناس او تاجروا بيهم او عندهم ملفات فساد، بس ما يطلعون يحرضون على بنات ويتهمون اعراض ويحكمون على حياة الناس الشخصيه. فلهذا انا ما لي علاقه بيهم، احكي عليهم بفسادهم مو بغير شيء، ومن يطلع لهم فيديو من هيك نوع انا ما لي علاقه. اما محمد الدنبوس واللي مثله فهنا عندي مشكله بالموضوع، لانه هم بالعلن شيء وبالسر شيء ثاني تماما، فوق ما هم وجهين انه بيحرضون على الناس اللي يسوون نفس الاشياء اللي هم يسووها. وهنا نعوف محمد الدنبوس واجري موضوع المهم البلبوص مال هذا الاسبوع الحموس. اللي صار هذا الاسبوع هو زياده بحالات العنف الاسري، وخاصه النساء المعنفات سواء من قبل ازواجهن او ابائهن او اخوانهن، ومرات اي واحد من يقرب لها. خاوه ماخذين عليها العشيره كلها، اي واحد يجي يضوج يجي يفرغ الطاقه السلبيه مالته بيها ويطلع. لذلك من فتره وفتره يصعد موضوع العنف الاسري ترند بالعراق، لان هاي القصه ما جاي تنتهي، وعليه اليوم راح اخصص هذا الجزء من هاي الحلقه للعنف الاسري. اريد افتهم شنو اسبابه، ليش دا يصير، وتاليتها وياه. هذا البلد ما بيه كبير. فاحنا كفريق البرنامج من سوينا سيرش على العراق على العنف الاسري، لقينا الاتي. تداول الناشطون صورا صادمه لضحايا العنف الاسري. من اللي حرقت؟ مشاكل العنف اكثر وخصوصا ضد المراه، ان الاعداد المخفيه اكبر بكثير من الاعداد الظاهره. بلغت تقريبا 65% نسبه الاعتداء الزوج على زوجه. العنف الاسري 1300 حاله على مدار 6 اشهر فقط. كثير من الحالات تصير بالسر والخفاء من التعذيب والقتل. ارتفاع مؤشرات العنف الاسري، هذه في حاله في تزايد كثير. 9 سنين يعذب بنته. تصير حالات وفاه بسبب التعذيب والقتل. رابط بنته ويا حظيره الحيوانات 5 ايام وميته خطيه. والدليل اكو بعض النساء حرقت نفسها. 15,000 حاله عنف اسري بس بال 2020. واحد حارق مرته، واحد رابط بنته بمكان مال حيوانات ويعذبها لحد ما ماتت، واحد مخلي على المرأة آثار من التعذيب، واحد يسممها، نساء ينتحرن من وراء هذا اللي دا يصير بيهن. شكو يعني اللي دا يصير هواية اكو بنات ببيت اهلها ابوها واخوها يعذبها ويعنفها ويضربها، فتنتظر فرصة انه تتزوج حتى تطلع وتخلص، تروح البيت زوجها تلقى روحها بفيلم سو، حرق على ضرب على تسميم على شكو. انه بتحكي وياه يقول لك المرأة ما تنكتل ما تنعل المرأة. عتب شويه خرب شويه صح. بس اقول هذا الحكي. المرأة ما تنطق تنكتل بس مو كتل مال المكافحه، تنكتل. عندش حكومة مال المكافحه. شاي يروح يفزع عليه. سايقه يفزع يروح. انت بحظك وبختك اذا بدك تقبل عليها. وعليه من على التليفون بيدك قاعد يخابر. قاعد يخابر على التليفون. عمي بيني وبينك الله. بناتنا يجن والله العظيم كل شوي من بناتنا نقتلي. عباس بالنسبه لي انا ما اخذت 3 سوابق هنا 3 بالبيت. نعم. وانا عدي بالصدر اضق واقتل وعارك وطلقه احتله، بس ما اجوا لهم هدوا علي. راحت المره جابوا يا بيكم ما كانت المرتين كلتنا جاشيني بعد. ضايج ابو ثرب، ليش معترضين على قتل المراه؟ ها ليش؟ غريبه يا اخي، انا وعقالي هنا جايين حتى احكي لكم بديهيات. المراه تنقتل وتنعن، ليش ضايجين؟ اذا يوميا ما تنعن لك نسوان 2 على الغداء، شنو موقفك كرجل بالبيت؟ تجي تريد تنام راسك يوجعك، بس تعال بالله بس دا اجيبك بعجل حتى انام. من تلتهي في الاسبوع بالشغل ترجع لمرتك، هاي شنو هاي صار لي اسبوع لا شايفك لا كاتلك لا ناعلك. ضايج ابو ثرب والله ضايج. شنو احنا وعقولنا جايين من هناك لهنا، والله ابننا ضرب مرته. هسه لو جايبيننا على كلب مسحوق كان سويناها شاير وفصل ودفعنا، بس مره لا بدي يسالهم منو بيكم ما كانت المرته، حتى ما نحترم النوب بعد منا ورايح. لا الاخوان اللي قاعدين كلهم اي والله تحس منو بيكم ما ماكل لحم. اي والله الوحيد اللي اعتراض قال لي بس مو كتل مال مكافحه يعني عادي.
كسرها بس ليش اللي اظافرها. هنا انا اردفتهم بالله. ذول الرجال اللي يعنفون زوجاتهم واخواتهم واطفالهم بهالطريقه هاي، الاسباب شنو؟ اخوان هاي ورقه وقلم، واريد اسوي احصائيه للاسباب اللي تخلي الرجال هيك يسوون. انطوني الاسباب حتى انطيكم خطه نجاه المراه من العنف الاسري. عزيزتي المراه اسمعي هذا البارت يفيدك، قد تتخلصين من العنف الاسري اذا اشتي قاعد تعرضيني تعنيف. يلا. السبب الاول العنف الاسري. لا تنسى الكهرباء انه درجه الحراره العاليه تؤدي الى الانفعال وبالتالي الى تعنيف افراد الاسره. تلاحظ مرات انطفاء الكهرباء زين وهذا الحر المؤذي في العائله يغير المزاج وربما رب الاسره ما يتحمل، الزوجه لا تتحمل، مثلا يصير فد عراك، يصير ضرب، يصير بعض الامور. انقطاع الكهرباء واحد من اهم الاسباب، بل قد يكون اول سبب. يعني المراه حتى ما تتعنف وما تنكتل وما تنعل لازم تحل ازمه الكهرباء بالعراق. تعرفون الرجل العراقي يعني مشكله انقطاع الكهرباء جديده عليه، ذاك اليوم بلشت بال91 ما صار له 31 سنه. فعزيزتي الزوجه هاي قدامك تشوفين واحد من الاسباب اللي هي كلش مهمه حتى ما تنكتلين، اللي هي انقطاع الكهرباء اللي يخلي موضوع الرجال يصير عصبي. فانت حتى تتزوجين وما تعنفين روحي فتحي محطه مال كهرباء نوويه، او فلوس المهر اشتري بيهن انعكاسات وخلي العائله تتونس. ليش يزوجونك فلوس يا امي؟ ليش تجيبين حاجه لنفسك يا روحي يا عيني؟ يعني ليش الا هيك. بعد شنو انقطاع الكهرباء. ثانيا إنسان يعيش في بيئة تعاني من الازدحامات المرورية بسبب الحواجز، بسبب السيطرات، بسبب الصبات الكونكريتية، شحة مياه، انقطاعات في الكهرباء. هذه كلها عوامل بيئية تولد شأنها شأن العوامل الاقتصادية ضغوطات نفسية داخل نفس الإنسان. ومثل ما قلت قبل شوية كل ضغط ينتهي بانفجار، وهذا الانفجار ما هو إلا سلوك العنف اتجاه أفراد الأسرة. عزيزتي المرأة، ورا ما تحلين أزمة الكهرباء وبدربك حلي أزمة المي وياها بالعراق، بوجهك عيني صدرية فسفورية، صفارة مال مرور، وشوفي رجلك أو أبوك أو أخوك أو ابن عمك أو ابن عشيرتك أو ما أعرف من هو الذكر اللي مسيطر عليكم أنتم، منين يرجعون للبيت وافتحي لهم الطريق. واذا مرهمت هاي الخطه شويه همي نفسك وصيري وزيره اعمار واسكان وبلطي طريق جديد وسوي جسور جديده، بس لا تصمميها على خرائط جوجل حتى ما يصير ازدحام ولا انتين يضوج ويعنفك وينعلك. سجلي هاي الخطه، سجلي. صار عندك اثنين سجليهن، كهرباء ومي وهاي الاشياء الاخرى، وحل ازمه المرور. بعد شنو يعني شنو لازم تسوي المراه حتى ما تنكتل وما تنعل؟ زادت في الاونه الاخيره ظاهره العنف الاسري، لأنه هالعالم مكبوتة محصورة، إيرادات ماكو، عالم حصة تموينية ماكو. رب الأسرة اللي عنده أسرة أعدادها هواية بمن راح يفيس بأهل بيته. أولا يبدي بالزوجة وبعدين بالأطفال، بعدين يروح على الجوارين، بعدين يروح وراها على الدول المجاورة، بعدين القارة الأخرى وهكذا. عيني روحي شاركي بوزارة التجارة حتى توزعين حصة تموينية. لا هيك راح تتعنفين من اهلك ومن العصائب ومن الكتائب. لازم تصيرين مثل البوي تدفعين $300,000 بالشهر لكل فصيل حتى ما تتعنفين. المهم انت لازم توفرين حصه تموينيه حتى الاستاذ ما يعصب بالبيت، لان يبيس بيك ترى يبيس بالمنطقه كلها. الحياه اهم شيء بيها الطحين والدهن مال الحصه. عود الخيار والطماطه وصيه للعينتين هو يجيب لك اياهن من يطلع. المرأة اللي هي متزوجة واللي عندها 3 أطفال عمرها 21 سنة من مدينة النجف الأشرف، بس أنه قالت لزوجها أنه جيب لنا خيار وطماطة وكذا، زوجها بدأ يتهجم عليها ويسب ويشتم، بالتالي أنا ضربها. أنا آسف على النصيحة اللي فاتت، الخيار والطماطة أنتم جيبيهن، الخيار والطماطة مهمات بالحياة الزوجية. أنا أعرف نسوان تطلقن لأن ما شايفين الرقية اللي بالثلاجة، وأنت زوجك ما تجيبي له خيار وطماطة؟ جيبي خيار وطماطة. خيار وطماطة جيبي له وعوفيه ياكل، لا تزعجي رجاء، ابد لا تزعجي من ياكل، لهي روحك بموبايل فيسبوك، المهم لا تزعجي، افتحي تيك توك وباعي الفيديوهات وقضي وقتك. المشاكل اللي جاي يصير بسبب انه او يعني وجهة نظري وانا يعني وجهة رايي انه الموبايل سبب المشاكل الاول والاخير، والانترنت بصورة عامة. هاي النشوة يسمونه تيك توك مال فيسبوك
فهذا سووا مشكله استاذ الجليل. انا لو اتمنى اشوفك واقعد وياك واسولف لك والله العظيم، يعني تقول دول حرام عليهم هذا التليفون اللي تكون اياه ويخلص شغلات الناس. وهذا ابنيه رجلها يقول انا طلقتك شلون كثر تصير بالحرص ماله وهاي على التيك توك. هو شنو بيه التيك توك؟ التيك توك شنو بيه؟ التيك توك جاي تنشر بيه مقاطع مخله بالآداب والأعراف والتقاليد اللي احنا عشنا عمرنا متاشين عليها. يابا مسح التيك توك، انا اعتذر، امسح التيك توك ونزلي فايبر، امن تطبيق وما بي احد يشوف وكذا، ويفيدكم بسوالف العائله، وعندكم خاصيه اتصال فيديو ب30 شخص، وتقدرين تسوين نتورك انت وصديقاتك تتبادلون به معلومات على الطرق المزدحمه، خاف زوجك او ابوك يفوت بواحد منهن انه بيرجع يكتلك وينعلك، يعني مشكله. حتى انت بين ما يجي هو تكوني خاتله حتى لا يجي ويفرغ الطاقه السلبيه دي. وتقدرين بالفايبر توصين على خيار وطماطه احسن ما توصين رجلك ويضوج وشغل مود. ما تنكتل، ما تمنع المرأة، ما تنكتل. عوف التيك توك، عوف الفيسبوك، نامي، لفي راسك ونامي. يعني هوايه بدنا نشوف حالات انه الاخ اذا مثلا ابسط الامور اوتي ما ضربت له، هي هذه كارثه عنده فعلا. يعني يريد يثبت ذكوريته وليس رجوليته. ذكوريته تنخدش اذا ما كوت له القميص، عيني. حضرة جنابة كرامته تنعقد اذا الياقه ما انضربت اوتي. اكو قاعده معروفه، اذا لم تكوي الياقه فسوف لن تكون عندك اللياقه. وتصير عصبي وتلزم اهلك وتنعلهم وتقتلهم. هسه شو تسوي المراه بالضبط حتى تقدر تعيش؟ تحير بالبلد، لو بشغل البيت، لو بوجهها لازم اللي يبقى منور 24 ساعه ويا كل هاي المسؤوليات اللي على راسها. شو تسوي المراه؟ اشتردون من دين المراه حتى تعرف، لان الخطه مالتي اللاصق. اسال اللاصق منين ما اودي شغلات المراه تتعنف، كلها تتعنف، كلها. هاي الخطه ما تفيد، ما تفيد. هاي الخطه، هاي خطه ما تفيد ويعيش مجتمع. عوف الخطط، انا اسف، انا جدا اسف. عوف الخطط. الحل النهائي بقى اسمعي، بعد قعدي بالبيت، كل شيء اللي تسوين، لا تحركين، لا تنفسين، ولا ايش ولا ايش لا تحركين، ابقي هيك. ها ولازم تغطين من فوق اللي جو، يكون يغطوك يعني يشمروا عليك فد وصله مال برده هيك، قماش كبير طوله بقيتك، لانه نعرف الذبان عليه من يلتم. ابقى هيك وما حد راح يحكي وياك. عندي حاله نفسيه، يعني نوبات اتعصب، اغسل البيت، اغسل الاطفال، اضرب زوجتي، يضحك علي بالشارع اقوم اضربه، يعني ما اعرف علاجي شنو. يعني حتى من تقعد المرأة لا متنفسة، لا كاوية، لا طابخة، هم يطلع لها واحد عنده حالة نفسية، كل شوية يجي إشعار لازم يقوم يضرب البيت كله، حتى الحياطين يقتلها. زين هذا شنو الحل وياه هسه والله؟ شو اسوي وياه؟ شو اسوي وياه؟ شوفي عزيزة المرأة، هذا له حل واحد بس، أنا هسه راح أقدمه وأسوي بيه حل وأسوي بيه فضل على البشرية كلها. تتذكرين سيد حسين أبو السرايا اللي يحصر اللي يحجون على السيد فوق السطح؟ احنا سوينا له ايميل، دزي ايميل هذا العنوان سيد حسين فور بيس، وقولي له رجل يحكي على السيد. راح يجي سيد حسين يحصر رجلك فوق السطح، البيت راح يفرغ، انتم عيشوا بيه ما حد ينعلكم بعد عاد. لان اللي يحكي على السيد يؤدي الى غضب المقدسات. خو ما غضب المقدسات هم يرجع على المرأة وينعلها ويقتلها لا سمح الله. غير الله غضب علينا هو او ربك، يعني غير غضب علينا. لا فلوس لا شغل لا عمل، هذا يريد من عده ذاك ويريد من عده، شو يسوي؟ يعني يعطيك الحق هذا تحرق ابنك؟ لا ما يعطيني الحق، بس هو يعني شو يسوي؟ يعني لا دولة بيها خير، لا عالم بيها خير، لا شغل بيها خير، غير هو العراق بيد السياسيين. يعني انا فايش من مشعان ارجع البيت ابيس باهلي بالكتل انعلهم، لانه مشعان والله مضوجني، شفت اللقاء قيس الخزعلي استفزني، انا اسف والله، تعال بابا تعال، انا اسف بس قيس الخزعلي يجتفزني ما اقدر اقول له شيء، فراح اطلعها بيك. يعني غضب الله رجعوا فروع على العائله وعلى الابن وعلى المراه، وهم سووا سبب العنف الاسري. يابا ليش قاعد تقتل مرتك؟ والله الله غاضب علينا والعراق بيد السياسيين. بكيفي مو بكيفي مو بيدي. زين هسه شو تسوي المراه والمستضعفين بالبيت حتى يعني يصلون من الصبح لليل حتى الله ما يغضب علينا ويقدرون هم يعيشون بدون ما يقتلون وينعلون؟ تخلصها زيارات وادعيه، تقدم قرابين، يعني
شو تسوي بهاي الحاله؟ بس خلينا نفتهم، ماكو خطه جايه تنفع للتعايش يا اخي، لا الورقه مالتي، لا حسين فور بيس، لا المقدسات. فهسه بقينا بطرق الحكومه والبرلمان يشوفون لنا حل. اكو مسوده قانون اسمها قانون العنف الاسري، هذا كل ما يصعد البرلمان حتى ينقر، وهذا يمنع او يقلل على الاقل مثل هاي الاحداث. يتم رفضه من اكثر الاحزاب الاسلاميه المتدينه الحاكمه، وعلى راسهم تحالف الفتح وحزب الفضيله. بس قبل لا اعرف اسباب رفض القانون مال العنف الاسري الجديد، تعالوا لكامة المعرفة خلي اسولف لكم شو الفرق بين القانون القديم اللي يشتغل هسه وبين القانون الجديد اللي ما جاي يمرر البرلمان. اهلا بكم في كاميرا المعرفة. قانون العنف الاسري الجديد معترضين عليه غايته القضاء على العنف الاسري او التقليل، او عن طريق التجريم طبعا العنف الاسري، لان هي الوسيله الافضل للقضاء او تقليل العنف الاسري الى اقصى حد ممكن، لانه ماكو جريمه تقدر تقضي عليها 100%، فتقضي على نسبه كبيره من ادها. ناخذ حق التاديب مثلا، القانون الحالي ما تعرض له ولا جرمه مطلقا، وانت تتخيل البلاوي والمصايب اللي تصير بحجه حق التاديب. قوانين العنف الاسري لازم تتصدى لمجموعه كبيره من الانتهاكات، من ضمنها مثلا الطلاق بالاكراه، زواج الشغار اللي هي قصه بقصه، تزويج النساء بدلا عن الديه، الفصليه، الدفع على الانتحار في حاله الثبوت، الحرمان من الورث، الاستيلاء على رواتب النساء وحقوقهن، اجبار الاطفال على ترك الدراسه، تعريض الاطفال للخطر، حرمان الزوجه والاطفال من اللي يكفي لمعيشتهم كعقوبه لهم. هذين كلهن القانون الحالي ما يحاسب عليهن. قانون العنف الاسري اللي الناس جاي تطالب به يحاسب عليهن، بس البرلمان ما جاي يقرر لحد الان، لانه اكو هوايه احزاب معترضه على الموضوع لانه يريدون. نرجع. الاحزاب الاسلاميه كل ما يرفع قانون العنف الاسري الجديد اللي يحد من العنف الاسري الموجود راسا يقلبون الدنيا ويعترضون. يا ليش معترضين؟ هذا القانون يخلي البنات يعيشون بدون ما ينكتلون وينعلون ويصيرون شريط بنشره اخبار لو منشورات على الفيسبوك. ليش معارضين؟ شنو اسباب الاعتراض مالته؟ احكوا لنا اياها وحده بالله. يلا نبدي باسباب الاعتراض مالتكم. اولا عندنا اعتراض على بعض الفقرات اللي هي تعارض القانون وتعارض الشرع. بالنسبه المخالفه بين قانون العقوبات والقانون الحالي، يخالف الماده 41 من قانون العقوبات العراقي النافذ، وهو حق تأديب الزوجه وحق تأديب المعلم للطلاب. يعني هذا يلغي التأديب، حتى حق تأديب المعلم للطلاب هذا يلغي. لأن يلغي حق التأديب. اللي ما يعرف شنو يعني فقرة حق التأديب بالقانون العراقي فما يحتاج يقرأ ويتعب ويدور. لا حبيبي، روح شوف سعدون الساعد ايش سوى بتوني، أو شوف فيديوهات عهد العراقي، هي أفضل مثال لفقرة حق التأديب. من لزم النعال ويصيح على راسه وهيل هذا حق التأديب باختصار. اللي الأحزاب الإسلامية ضايجة لأن نقولهم هذا الأسلوب مال عهد غلط، ضايجين لأنه نقولهم فقرة حق التأديب نفسها ما مؤدبة، فما ضايجين من هاي الفقرة. ولنفترض الزوج اللي جاي يأدب زوجته هو ما مؤدب، شلون احنا بهاي الحالة؟ زين هسه هذا اعتراضهم الاول للدفاع عن حق الكتل والتنعيل. بعد فهموني الممانعين ليش ممانعين وضايجين من قانون العنف الاسري؟ هذا القانون هو اصلا مو قانون يريد هذه المسائل، هو يريد يدخل الجو العام داخل الاسره، يعني هو يريد قانون جاي من فكر خاص. لا جعل من في الاسره كانهم اغراب بالحقيقه. اقدم لكم قناه النعيم اللي هي قناه حزب الفضيله اللي معارض قانون العنف الاسري ومعارض اي شيء بحياه. هذا زواج 9 سنوات هو الوحيد اللي انا اريد كل شيء هو هذا الحزب. يقولوا لك هذا اذا تسوي القانون وتمنع الكتل والتنعيل فالالفه الاسريه راح تختفي، لانه الالفه عندهم بالعجوله. انت كعائله من تريد تشاقى ويا صاحبك، او انت كانسان تشاقى ويا صاحبك، مو تجيبه بعلابيه. الرجال هم يريد يشاقى ويا مرته او بنته او ابنه من باب حق التاديب، فيرقعها بالحزام، يقتلها بالصونده، يكسرها بالكرك، ومن يشيل لها المستشفى يروح يزورها ويجيب لها عشا وكيلو برتقال، فتصير الفه بيناتهم وحبه ورد، ما يجيب له ورد طبعا، يجيب له نعال. باوع تفكير، امشيكم على تفكير. بعد شنو اسباب اعتراض الاخوه بالاحزاب الاسلاميه على هذا الاحزاب المتدينه على هذا القانون؟ نساء العراق لهم خصوصيات، ولكن ان تصل الى المحكمه زوجه يضربها زوجها تشتكي، هذا غير معقول. اذا اين التآلف والاساري؟ من الزوجه تشتكي على زوجها، والابن يشتكي على ابوه، والبنت تشتكي على امها، اذا كيف نبني اسره؟ نعم، كيف نبني اسره اذا مو بالشلاليق؟
يعني تقبلوها نربي أسرة سعيدة بها أفراد عايشين صح وما ينضربون ولا يتشوهون نفسيا ويكبرون مثل كل الأوادم بالعالم ويعيشون عادي؟ لا طبعا. طبعا حبيبي احنا نقتلهم حتى نترسهم عقد فيكبرون يصيرون بالكتائب حتى ينتقمون من المجتمع اللي ما راح يقدر يرد على الكتائب، فيجي يضرب ولده ويطلعها بيهم شلون ما اخونا المتصل قبل شويه اللي كل ما واحد يدحج عليه يقوم يضربه وكل ما يصير عصبي يقوم يقتل البيت كله، حياطين دنيك بوك، هو نفس الشيء. زين بعد والله شنو اسباب الاعتراف؟ دا استفاد انا، دا استفاد والله من عندكم بعد وهاي اتعلم اشياء، ايش عندكم بعد؟ اذا يحجون بالاصلاح ويردون اصلاح، ما افهم موضوع الاصلاح ليش يصير بضرر اذا يصير بقانون؟ يعني ليش يقول لك يجوز سوء التطبيق راح اعطيها حريه للمراه زايده، حريه زايده اعطيها للمراه، حريه زايده، حريه شو فاهمه بالحريه؟ اوكي لا تعطون حريه زايده للمراه بس بنفس الوقت لا تعطون حريه زايده للرجل همات. تقبلون؟ يعني لا عندكم عداله بالعدل ولا عداله بالظلم؟ بالله بعد فيدوني ارفدوني، الظاهر انا ما اعرف اربي عائلتي وصاير ادور قوانين، اربطوها بالدين فد مره وسوونا كفار كالعاده. ايضا هذا المشروع في طياته يحمل مخالفات صريحه للاسلام دين الدوله الرسمي وثوابت احكام الاسلام. هذا القانون جاء مخالفا لشرع جمله وتفصيلا. تحدثنا على النظام الاجتماعي الاسري الذي اقره الله في كتابه ونريد ان نحافظ عليه، تجي هاي بعض القوانين تريد تقطع هاي، هذا اللي قلناه. اذا المجتمع مو ذاك احنا مو المدينه الفاضله حتى تعطى الحقوق. هاي منتهين من عندها شيخنا، احنا مجتمع ما ينطي حقوق، احنا مجتمع يسلب الحقوق. بركه الاحزاب مالتكم مولاي. واي قانون يحاول ينصف الناس وينطيهم حقوقهم ويطلع لهم شويه ويطلعهم من سيطرتكم راح تنتفضون ضده وتسووا ضد الاسلام، ضد الدين، ضد الاعراف، ضد التقاليد. على شنو؟ على قانون دا يقول لكم ما يصير تصيرون عهد العراق، ما يصير تحجون بمنطق الكتل والتنعيل. انتم هذا كلامكم تقولون لنا بكل وضوح، احنا جايبين الدين مو حتى ننصف الناس وننطيها حقها اذا تاذت او انظلمت او انجلدت او انكسرت او احترقت او ماتت، لا. احنا بدنا نستعمل الدين حتى نفرض سيطرتنا عليكم، رغم انه الدين نفسه يعتبر جرائم الشرف حالة حال جريمة اي جريمة قتل مع سبق الاصرار والترصد. نفسها. وهنا ما راح يكفيكم استغلال الدين، لا لا. راح تسووها علينا مؤامرة خارجية لتهديم المجتمع والدولة والدين وكل شيء. هذا قانون غربي ومفروض على حكومتنا من الغرب، مو قانون يعني مو قانون اجى من رحم معاناة الشعب أو من مطالبات شعب. أنت شفت يوم مظاهرات طلعت على العنف الأسري؟ من يؤيد هذا القانون هو لم يعمل لمصلحة البلد، لم يهمه مصلحة البلد. طيب هل هناك أجندات خارجية من ضغط المؤكد دول؟ هذا أعتقد أنا المراد منه وهو مخطط طبعا خارجيا وبأيادي داخلية لتدمير الأسرة العراقية، ما بيها مجال. أحسنتم أحسنتم حقيقة. حتى لو سلمت نوايا القائمون على هذا المشروع فهو لا يمكن أن يغادر أجواء نظرية المؤامرة، من حيث يراد للعراق من بعد عام 2003 أن يكون حقل تجارب لما يعرف بالعولمة المستجدة أو النظام العالمي الجديد. قانون العنف الأسري وحماية الأسرة كذا من العنف الأسري في هذا التوقيت يأخذ موضوع أولوية وموضوع جدل وإلى آخره. طبعا كما هو العادة الاسم جميل، ولكن كما هي العادة كذلك محاولة دس السم بالعسل. مؤامرة حبيبي، بنية تريد تعيش مؤامرة. شلون تعيش عادي وما عندها عقد نفسية؟ لا أنا ما أفتهم هذا العالم الخارجي كله ما عنده شغل وعمل بس يتآمر علينا بهيج مؤامرة اللي اكتشفها حزب الفضيلة وتحالف الفتح وقيس الخزعلي. لا ومشكلة وين؟ انه جمهور هاي الاحزاب اللي هم من المناطق الفقيرة والشعبية هي نفسها المناطق اللي تكثر بها حالات العنف الاسري وضرب البنات وتعذيبهم وقتلهن. وهذا مو معناه ماكو بغير مناطق، لا انا دقيق ودا اقول تكثر بهاي المناطق. لك بابا ظن البنات المعنفات بالقرى والارياف وغيرها من هاي المناطق الشعبية الفقيرة البسيطة هواية من عندهم جمهوركم. يعني حتى جمهوركم ما عندكم القابلية انه تحافظون عليه بابسط القوانين اللي تضمن له ابسط حق من حقوقه، اللي هي بس العيش بدون إهانة. تريدون تبقون مسيطرين وبس. وهنا لنفترض انه احنا أدبنا البنية وكل هاي اللغوة اللي فاتت تحملتها وسكتت وما سوت اي شيء وتصالحت مع الامر الواقع وقالت هاي حياتي، اروح بدربي واجي بدربي واني ما لي علاقة. تدري بالقانون العراقي اذا واحد اعتدى عليها او اغتصبها شو يصير؟ تفضل القانون مالتنا استاذ. وعندنا مادة أخرى اللي هي 398 تشجع الجاني في جريمة الاغتصاب
وتشجع الذكور في المجتمع على أن يرتكبوا جريمة الاغتصاب لأنها أعطتهم وسيلة للإفلات من العقاب. لما تعرض عليه في هذه المادة أن يتزوج من المجني عليها اللي اغتصبها وما يطلقها 3 سنوات بسبب من عنده، ورا ال3 سنوات تسقط عنه كل التبعات القانونية ويصبح وكأنه ما ارتكب أي جريمة. ورا هال3 سنوات بإمكانه أن يطلقها. تخيل طبعا هو يحق له يتزوج مثنى وثلاث ورباع، فيقدر يتزوجها ويتزوج عليها. تخيل اللي يغتصب بنيه بالقانون العراقي الحالي اللي الاحزاب الاسلاميه ضد تغييره وهي حابته وكل زين وتمام وهذه يحافظ على الاسره والالفه، اللي يغتصب بنيه اذا بس ابدى رغبته بالزواج منها ورا الاغتصاب راسا يتوقف العمل القانوني والمغتصب ما يتحاسب، ويسوي له عقد بالمحكمه على البنيه بشرط انه يبقى وياها اقل شيء 3 سنوات. شرط عظيم هذا، راح يحل لنا مشكله هاي المشكله ما شاء الله، ويجيب لنا حقها وهاي خلاص روح كما يقعد ببيته. بالمناسبه ماكو اي بنيه بالدنيا تقبل تتزوج واحد اغتصبها، ما صايره، جريمه هاي. بس اجبار اهلها الها وضغطهم عليها والمجتمع اللي راح يحاصرها من كل جهه هي وكل بنات عشيرتها والقانون اللي يقولهم تعالوا تزوجوا وما حاسب المغتصب، هذا كل اللي يجبرها بالغصب انه تتزوج اللي اغتصبها اصلا. فاكو اغتصابين بهاي العمليه اللي ما حد يوقفها. واذا قررت تشرد من كل هذا الجحيم وتروح الدار من دور البنات المشردات اللي طافرين من اي جحيم عايشين بيه، فهذا اللي راح يصير وياها بهاي الدور. يجون الصبح الموظفين يضبطون ويقولون انتم من الشارع واسلوبهم ابد مو حلو، وكل فتره يغيرون اداره واسلوبهم كلهم مو حلو، يعتبرون احنا مو زينات وشكو بنيه طلعت من اهله انه هي بنيه مو زينه. كانت اكو هواي معنفات وهمينا اكو اسوء من حالتي، اكو كانت حالات تحرش يعني وياي بالدار بنات اقول هن اسوء من عندي كانت حالتهن والله يساعدهن ويعينهن، منها اللي اخوها معتدي عليها معتدي يعني متحرش بيها، ومنها ابوها، ووحده بنيه كانت يمنا بالدار يعني حامل من حبيبة امها يعني صاحب امها، هي حامل من عنده، وحده من اخوها وسقطت، وبعد حالاتها تعسه هوايه وهمك معنفات هوايه كانت. هذا اللي يصير وياهم بالمكانات اللي المفترض تحميهن وتؤويهن، لذلك البنيه تبقى مضطره انه توافق اهلها على كل شيء حتى لو جبروها على الزواج من مغتصبها. بسنه 2019 العراق باكثر من 16,000 حاله عنف اسري. اما بسنه 2020 فعندنا اكثر من 15,000 حاله عنف اسري. هاي بس اللي سجلن بالمحاكم، وهوايه من هاي الحالات كان قتل لنساء. ولو الحلقه تكفي انا مستعد اعددهن كلهن. من اللي قتل زوجته بآلة حاده بشهر التاسع ب 2020 بمنطقه ابو نواس، للي قتلها زوجها ايضا بدياله بنفس الشهر ب 2020، للبنيه اللي لقوها بنفس الشهر جثه بمدينه الصدر، للي زوجها اطلق عليها النار ببغداد بمنطقه الكراده، للبنيتين اللي ابوهن قتلهم بالسليمانيه، للي قتل اخته بكلاشينكوف بشرق بغداد، للبنيه اللي انتحرت بابو تشير، للطفله اللي تم اغتصابها وقتلها جنوب شرق بغداد، للزوجه اللي قتلها زوجها بجميله ببغداد بشهر العاشر 2020، للزوجه اللي قتلها زوجها بنفس الشهر باربيل، للبنات اللي تم تعذيبهن وحبسهن وحرقهن وغيرهن مئات والاف الحالات تصير سنويا بالعراق. وكل هذا يتمرر تحت شعار سكتي الله يحب الستر، والمرأة ما عندها غير سترها. وما يفكرون انه الله صح يحب الستر، بس اكو اشياء ثانية هم يحبها اللي هي الحقوق، العدل، محاسبة المجرم والمغتصب، وعدم ارتكاب جرائم بحق النساء وغيرها. هذني هم الله يحبهن. صباح الخير.